SpongeBob, me boy, you're 2 seconds late for work, boy. Get in the kitchen and make me some money, eh? Shut up, Mr. Krabs! Shut the fuck up! Listen here, Krabs. Yo، الزوجة معاكم. رجعنا حلقة جديدة من حسابات العقبات. الجولة اللي فاتت ما عملتش فيها فيديو على خاطر كانت عندي صارت ظروف خايبة، ما نجمش نصور فيها فيديو الجولة اللي فاتت. أما عملت تشكيلة روحي حضرتها، ما نجمش نصور، نهبط، لا نعمل حتى شيء. التشكيلة اللي عملتها جابت 93 نقطة من جولة average فيها 38. Bien sûr، تصوير الفيديو ذي قبل الماتش الاخراني بين نوتنغهام وبرنتفورد، مازال ما تلعبش الماتش هذايا، donc ال average ينجم يطلع شويه. اما احنا جايبين déjà 93 نقطه، جبنا كونيا وكابتناه الجولة دي. الله غالب، الله غالب، ما نجمش نصور فيديو الجولة الفاتت، الله غالب. Donc يدي زح حبيت ناكد على انه كونيا لازم يجي ويتكابتن، حبيت ناكد عليها الحكايه. الله غالب، والله العظيم الله غالب، désolé، ما صورناش فيديو فاتت. En tout cas قاعدين نجنحوا، رانا قاعدين نجنحوا بطريقة ممتازه. نحكي في جولة ال average فيها 38، برا كان خليت وجليت ياخذ 45، احنا جبنا فيها 93، فليشات خضر، امورنا لوز اللوز. Donc نبداو في جولة جديدة تكون سريعة على الاخر. تخيل انا تو قاعد نصور بالخميس قبل ماتش برنتفورد بالضبط، غدوه بالضبط ثم جوله، donc انا لازم نصور تو، نريقل اموري تو، ندبر راسي، حسيت انا ندبر راسي. En tout cas changement عندنا باش يكون هو ميرفي out، مبومو in. حان وقت مبومو، حان وقت مبومو. هاني حاليا الجولة ذي ما نعرفوش شعمل contre نوتنغهام، بالذات ما نعرفوش شعمل، donc يتالق ولا ما يتالقش. اتو نحكي علاش جبته في وسط التشكيله. في حراسة المرمى شكون عندنا؟ سيلز. سيلز شكون contre كريستال بالاس. سيلز من اقوى حراس نوتنغهام، من اقوى دفاعات. كيف كيف ما عنديش فكرة ايش عملوا اليوم، ما عنديش فكرة ايش عملوا نهار الخميس. En tout cas نتوقعهم انا باش يعملوا اداء باهي، وسيلز لازم يكون موجود. ماتش contre كريستال بالاس ماهوش اصعب حاجه، نوتنغهام تلعب مليح لبرا، donc نتصوروا ينجم يعمل حاجه. عندنا surtout عندنا كيبا contre ارسنال، donc نفضل يكون سيلز contre كريستال بالاس. في الدفاع شكون عندنا؟ صليبه contre بورنموث، اللي هو ال choix الدفاعي الوحيد المضمون باش يلعب في ارسنال الجولة ذي. الاخرين كلهم مش مضمونين. ماتش عندهم retour contre PSG، خسارة واحد بلاش في بلادك، donc باش يلعبوا بكل ما عندهم في ال retour. نتوقع صليبه هو الوحيد اللي باش يلعب الجولة ذي. Normalement ما عنده حتى حل اخر غير صليبه في l'axe. الثاني شكون عندنا؟ دان بيرن contre برايتون. ماركا دان بيرن الجولة الفايته، ما حكيناش احنا يتالقونا الجولة الفايته. دان بيرن، صلاح، كونيا، الكابيتانو بوين، ايزاك، ايت نوري، لا برشا برشا تالقونا الجولة الفايته، 93 نقطة جيت من فراغ. دان بيرن ماتش contre برايتون، من ممكن les deux choix défensifs الاخرين اللي عندنا اصعب من دان بيرن، donc نخليه دان بيرن. والاخير هو مونوز contre نوتنغهام. مونوز مشاركاتك كذا ديما المساهمات الهجومية اكثر منها الدفاعيه. En tout cas الماتش في بلادك ينجم يعمل، تنجم تعمل نتيجة ايجابية كريستال بالاس contre نوتنغهام. وسط الميدان باش يكون، désolé في الفيديو باش يكون سريع، وسط الميدان باش يكون روجيرز contre فولهام. استون فيلا c'est bon خرجت من كل شيء، donc عندها حاجة بركة ان تلعب على المراكز الاوروبيه، surtout ان تو المركز السابعه. اذا صارت المفاجاة وكريستال بالاس هزت ال FA Cup النهائي contre السيتي، المرتبة السابعة ما تخليكش تشارك في l'Europe، donc لازمك تقدم في الترتيب. Donc استون فيلا ما عندها حتى حل غير انها تركز في البطوله. ماتش contre فولهام في بلادك must win. الثاني في يكون هو بوين contre توتنهام. بوين contre توتنهام، توتنهام من اضعف فرق البريمير ليج ذاتهم في عيني. تخيل معناتها ممكن الوحيدين اللي اخيب من توتنهام السنة هما ثلاثة طاحوا. ما راتش عيني top 6 بالضعف هذا، بالخيوبيه هذه، كل شيء نفس الحكايه. توتنهام عندها ماتش في l'Europe contre توتنهام، contre شكون؟ Contre بودو جليمت، contre بودو جليمت. Donc ال retour الجمعة الجايه، donc pratiquement ما عندها حتى حل غير انها تركز في l'Europa League. البطولة باش تكون مطيشه. ماتش بوين في بلادك contre توتنهام نتوقع تألق هاو الاخر. الثالث باش يكون هو صلاح contre تشيلسي. صلاح بعد ما حقق الدوري الضغط نحى، لا تصور الماتش باش يتلعب ليفربول باش تلعب بالحب كما نقولوا احنا، و surtout تشيلسي عندها مطالبه انها تربح خاطر تلوج على مراكز دوري الابطال. Donc ماتش صلاح contre تشيلسي possibilité كبيرة انه ماركي. والاخير هو مبومو contre مانشستر يونايتد. نفس الكلام اللي قلته على بوين شو نقولوا على مبومو. مبومو contre يونايتد، يونايتد بريمير ليج وفات بالنسبة لي هي. اهم حاجة لها هي ال Europa League contre بيلباو، ماتش صعيب على الاخر contre بيلباو. اسالني انا برشلوني ونعرف بيلباو ونعرف خبابلها، ماتش صعيب باش يكون. donc مبومو في بلاده contre يونايتد نتوقع اصلا يعمل اداء كبير على الاخر من رايي انا. وفي الهجوم باش يكون عندنا مرموش contre الولفز في بلاده، باش يكون العكس و contre هو كونيا contre السيتي، واخيرا ايزاك هو قلب الهجوم. كانت هذه التشكيلة نتاعنا. ال capitaine باش يكون هو بعد نجاح خيارنا مجنون رقم واحد الجولة اللي فاتت اللي هو كونيا، اليوم والجوله هذه يكون عندنا خيار مجنون، بالرسمي مجنون، ممكن اول مرة نعملوها، اللي هو باش نكابتنو بوين contre توتنهام في بلاده. هذا باش يكون هو ال capitaine تاعنا. ويست هام قاعدة ال flèche نتاعها طالع، توتنهام ال flèche نتاعها طايح. باش نمشي مع بوين بطريقة هذا اخر saison، c'est bon، احنا تو في الجولة الاخرانيه، في الجولات الاخيره، اخر saison، نحبوا نعملوا le max نطرشقوا امورنا، نحبوا نعملوا le max نقدموا، رغم اللي فلاشاتنا اخر سبعة جولات كلنا مخضر، كلنا ناجحين على الاخر. نحبوا نعملوا ضربه مجنونه، يا تمشي يا مشينا نزمروا. donc merci beaucoup. juste حاجة برك، كان تحب les choix اخرين تاع كابتن، عندك ايزاك، مرموش sérieux، وعندك زاد صلاح ومبومو، هذوما الاربعة des choix sérieux نجم نشجعك عليهم. merci beaucoup. كانت هذه حلقه، désolé كانت تكون سريعة برشا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب ما يصير حتى موضوع، والجوله الجاية نصور فيديو على رواحنا. ما نحبش نصور حلقة ونقص حلقه، انا بيدي ما نحبش. donc ان شاء الله نرجع الجمعة الجايه. merci beaucoup ورزو جول.